أحمد بن محمود إطار بقطاع التكوين والتعليم المهنيين، الحديث عن مساهمة القطاع في قطاع التكوين والتعليم المهني في ألعاب البحر الأبيض المتوسط والتحضير لها، طبعا بالتزامن مع حفل افتتاح لهذه الألعاب رسميا اليوم بوهران. نتحدث أيضا عن القطاع الذي قدم تكوينات لفائدة المنظمين والمتربصين تمت الاستعانة بهم للتنظيم، وسنتحدث عن الكثير من النقاط. مشاهدينا سعيد جدا باستضافة أحمد بن محمود إطار بقطاع التكوين المهني أو التكوين والتعليم المهني. صباحك سعيد. صباح الخير أخي. شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة. شكرا. إذا نتحدث عن مساهمة قطاع التكوين المهني أو قطاع التكوين والتعليم المهنيين في ألعاب البحر الأبيض المتوسط. الجزائر اليوم بإذن الله يعول أن تعطي صورة جميلة من مدينة جميلة، مدينة وهران التي تحتضن الطبعة 19 من ألعاب البحر الأبيض المتوسط. كل الجهود، كل الهيئات شاركت، الهيئات الوطنية أكيد، كل فعاليات الوطنية شاركت في إنجاح هذه الطبعة. الكل من ساهم من جهته، يعني كل وزارة قدمت وكل قطاع وزاري قدم مجهوداته. من أبرز القطاعات الوزارية المهمة جدا هو قطاع التكوين والتعليم المهنيين. نتحدث على مساهمة قطاع التكوين المهني لألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران. كيف ساهم؟ ما الذي قدم؟ إذا كان بالأرقام، إذا كان بالأعمال اللي قام بها. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وقبل كل شيء أشكر قناة النهار على هذه الدعوة الكريمة وعلى مرافقتها لقطاع التكوين والتعليم المهنيين في كل مرة. الجزائر بلدنا الحبيب. الجزائر يحتضن هذه الفعاليات ألعاب البحر الأبيض المتوسط، وبالتحديد في ولاية وهران تحت الرعاية السامية للسيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. يأبى قطاع التكوين والتعليم المهنيين إلا أن يشارك في هذه التظاهرة الدولية الكبيرة التي تأتي تزامنا مع فعالية احتفال باستقلال الجزائر، وكذلك كما عودنا القطاع بالمساهمة في كل المناسبات مع كل القطاعات. نعم، يأتي قطاع التكوين والتعليم المهنيين بالمساهمة وبالتحديد في مديرية التكوين والتعليم المهنيين بوهران، وتحت إشراف السيد وزير التكوين والتعليم المهنيين الدكتور ميرابي ياسين. يشارك بتكوين متطوعين ومتربصين ومتمهنين، وكذلك يشارك يعني بمؤسسته على مستوى ولاية وهران كافة. نعم. بالنسبة لي تحدثت أنت على ذكرت على المنظمين، المتربصين، المتطوعين، أيضا شفناهم حاضرين أيضا لإنجاح هذا الحفل. وين بالضبط يتم أو وين بالضبط نسجلوا حضور هؤلاء المنظمين ولا المتربصين أكثر يعني القطاعات اللي شغلوا فيها تابعين للتكوين المهني؟ نعم، هؤلاء المتطوعين نسقت مديرية التكوين والتعليم المهني بولاية وهران مع اللجنة الوطنية المنظمة لهذه الألعاب. يعني قدم قطاع التكوين والتعليم المهنيين لهذه اللجنة 617 متربص و617 متربص متمهن كمتطوعين في تنظيم، وذلك بمشاركة كل مؤسسات التكوين والتعليم المهنيين بولاية وهران. وكذلك أيضا قدمت هذه اللجنة مجموعة لقطاع التكوين والتعليم المهنيين مقدرة حوالي 285 متطوع. 285 متطوع تلقوا تكوينات في الفترة الممتدة من 17 إلى 21 أفريل 2022 حسب البرنامج المسطر في الإيواء والإطعام وكذلك الاستقبال. يعني نتحدث على وكأنه التكوينات اللي كانت
خاصة بالجانب الفندقي أكثر. نعم، بالنسبة لولاية وهران، ولاية وهران هي ولاية حضارية وسياحية، يعني وقطاع التكوين والتعليم المهنيين يركز على على تخصيص التكوينات حسب المناطق. يعني ما دامها منطقة سياحية يركز قطاع التكوين والتعليم المهنيين على الفندقة والسياحة دون أن ينسى التكوينات الأخرى بطبيعة الحال. لهذا كان قطاع التكوين والتعليم المهنيين حاضر بقوة في هذا المجال لاستقبال الوفود القادمة من خارج الجزائر. احنا شفنا ربما الصور اللي بعث بها زملائنا المتواجدين في وهران، خاصة في الملعب أو حتى في القرية المتوسطية لغير ذلك. شفنا كثير من المتطوعين والمنظمين أيضا، مثلا النجارين، شفنا كثير من اللي مثلا دهان، كل هذا الأمور موجودة. نعم أكيد، قطاع التكوين والتعليم المهني حاضر بقوة في فعالية هذه الألعاب. جميل جدا. ما نعرفش أنا ربما علاقة عادة، أنت قلت أنه مدينة وهران مدينة حضرية سياحية، أكيد في علاقة وطيدة بين قطاع التكوين والتعليم المهني مع السياحة أولا، لكن هذا المرة شفناه مرتبط مع الرياضة أكثر وأكثر. نعم، قطاع التكوين والتعليم المهني مرتبط بكل القطاعات، لأنه قطاع التكوين والتعليم المهني أنه كل خريجي القطاع يتوظفون في كل القطاعات، ولدينا اتفاقيات إطار مع كل الإدارات الوزارية، خاصة الرياضة، خاصة وزارة الشباب والرياضة التي لدينا اتفاقية إطار التي توفر لنا على الملاعب للمتربصين والمتمهنين طيلة السنة التكوينية. لهذا تجد اتفاقية موسعة بيننا للمشاركة في كل المجالات الرياضية والسياحية أيضا. جميل. سي أحمد، هل ربما أيضا هذا التكوين والتربصات اللي قدمها قطاع التكوين والتعليم المهنيين لفائدة شباب في مدينة وهران فقط، أم ربما حتى هنا في العاصمة أو حتى في الولايات المجاورة لوهران إلى غير ذلك، أم فقط اقتصر الأمر مديرية التكوين بالنسبة لولاية وهران؟ لا، هو في ولاية مجاورة، ولكن ركز على ولاية وهران، ركز على ولاية وهران لإنجاح هذه التظاهرة. هل هؤلاء المنظمين، يعني قطاع التكوين المهني، ساهر على أن يكون لهؤلاء المنظمين إطار قانوني من ناحية العمل، مثلا أنه هؤلاء المتربصين كانوا متربصين ولكن الآن احتاجتهم مدينة وهران، هل هم الآن نقدر نقول عليهم أنهم دخلوا إلى عالم الشغل مثلا؟ نستطيع أن نقول بأن في نهاية التربص للمتكونين يكون هناك فترة تطبيقية. أكدت وزارة التكوين والتعليم المهني أن تكون هذه الفترة التطبيقية خلال هذه الفعاليات ألعاب البحر الأبيض المتوسط، وكذلك ركزت. ونستطيع أن نقول بأن قطاع التكوين والتعليم المهنيين يوجد يعني هذا المتربصين، وهم أكيد واجدين للالتحاق بعالم الشغل إن شاء الله، خاصة نحن وفي فترة الامتحانات ونحن في نهاية التربص، يعني راح يكونوا إن شاء الله دخلوا إن شاء الله في ربما مشاركة قطاع التكوين والتعليم المهنيين في ألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران في طبعته 19 قد يعطي انطباع على أنه يمكن التعويل أيضا على قطاع التكوين في أنه يساهم ربما في مناسبات رياضية كبرى قادمة، لما لا تحتضنها الجزائر. إن شاء الله قطاع التكوين والتعليم المهني يساهم في كل مرة، لم يبخل في أي مرة، ويساهم بطاقته الطاقات الشابة التي يمتلكها من عمال ومتربصين، ليس في مجال الرياضة فقط، وإنما في مجال، مثلا أعطيك مثال، في مجال تنظيف محيط البلاد، يعني في كل الولايات، في كل الولايات والبلديات، يعني قطاع التكوين والتعليم المهني حاضر، تنظيف المحيط، وكذلك في
تسخير مؤسساته على سبيل المثال الداخلية لاستقبال أي تظاهرة كانت، سواء كانت دولية أو كانت وطنية. نعم. بالنسبة لي أيضا قطاع التكوين، لما نشوفوا أنه قطاع التكوين والتعليم المهني ساهم في مثل هكذا تظاهرات مهمة، خاصة مثل تظاهرة ألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران، قد يعطي انطباع أكبر بالنسبة للشاب الجزائري على أنه هذا القطاع قطاع حيوي ويحفز الشباب على الانضمام أكثر إلى عالم التكوين المهني والتعليم. نعم، المهني. نعم أكيد، لأن قطاع التكوين والتعليم المهني خاصة في وهران، أقول لك في وهران أنه قد كون مجموعة كبيرة من المتربصين والمتماهنين في مجال الرياضة، وذلك للترويج لهذه التظاهرة الكبيرة التي احتضنتها بلادنا الجزائر، وكذلك توزيع إعطائهم مطويات لتوزيعها على الشباب للتعريف بالتكوين والتعليم المهنيين. وكذلك أعطيك أنا على سبيل المثال أنه كل دورة في سبتمبر أو دورة فيفري يعني نشوف المتربصين المواهب تاعهم، خاصة في مجالنا احنا. لا أخفيك بأنه قطاع التكوين والتعليم المهني يبحث عن المواهب في مجال الفن، مجال العلم، مجال الرياضة، مجال يعني الإنشاد وكذا. كل مرة نحفز وننمي هذه المواهب. يعني قطاع التكوين والتعليم المهني قطاع حيوي في كل مجالات، مش فقط التكوين، يعني حتى لكشف المواهب. قطاع التكوين والتعليم المهني برنامج التكوين في حد ذاته هو برنامج ثري وثري جدا، لا يقتصر على التكوين. نحن نقول بأن التكوين، تكوين الشباب في فترة معينة وتتويجهم بشهادة هو دور كبير جدا. يعني راهو يبذل مجهود قطاع التكوين والتعليم المهني، لكن انتقل إلى دور أكبر، وهو تعليم هؤلاء المتربصين تقنيات البحث عن الشغل، وكذلك في فترة التربص كاملة وفي كل محطات نقول بالتواريخ والأحداث الوطنية والدينية والتاريخية راح نوقفوا لدورات، يعني دورات في كرة القدم، دورات في جميع مجالات الرياضة، وكذلك إحضار مجاهدين للمؤسسة التكوينية لتنمية الروح الوطنية لدى الشباب. نحن نقول هنا بأن قطاع التكوين التعليم المهني انتقل من النمطية إلى الإبداع، يعني ما لا يقتصر على التكوين. هذا ما ربما ملموس من خلال ربما فتح تخصصات في قطاع التكوين والتعليم المهنيين. شفنا أنه في تخصصات تشجع على الإبداع أكثر وأكثر، كما قلت الخروج من النمطية الكلاسيكية اللي كنا نشوفه أنه التكوين فقط اللي حب يتعلم الحدادة ولا يتعلم النجارة ولا يتعلم كذا يروح للتكوين. لكن المرة نشوفه أنه اللي يدخل التكوين المهني وكأنه دخل إلى معهد، يعني ما شاء الله دخل إلى عالم آخر. هذا الانتقال سي أحمد بن محمود، كيف تشوفه أنت هذا الانتقال بقطاع التكوين المهني من الصورة النمطية تحدثت عليها أنت السابقة القديمة اللي كنا نتحدث عليها التقليدية صح التعبير، إلى عالم آخر من خلاله أنه نقدر نعول على شباب متربص متكون أنه يدير وينظم احتفالات وينظم أيضا ألعاب البحر الأبيض المتوسط. يعني هو انتقال إيجابي. يعني نحن نقدم ننتج يد عاملة مؤهلة وكذلك مثقفة في المجال الرياضي ومجال الوعي الوطني. يعني أنت تحس باللي هذا الشاب قدم قطاع التكوين المهني شاب مؤهل وكذلك يتطوع لخدمة بلاده. نعم، جميل جدا لما يكون هنالك نقلة نوعية أيضا في تطوير اختصاصات موجودة. بالنسبة لقطاع التكوين عندكم أنتم، ما هي ربما الاستشرافات أو النظرة اللي قد تكون في المستقبل في هذا القطاع، أنه ربما يدخل إلى مجالات أخرى، تخصصات أخرى ربما مقترحة، وأنت واحد من أهل الاختصاص؟ يعني نظرة القطاع هي نظرة دائما تتماشى مع التطور الاقتصادي والتكنولوجي والأحداث الاقتصادية وكذلك متطلبات عالم الشغل. يعني قطاع التكوين والتعليم المهنيين يواكب
سوق العمل ويواكب كل التطورات يعني في كل المجالات وفي كل التخصصات. وكذلك قطاع التكوين والتعليم المهني يعمل على الابتعاد على الاعتماد على المحروقات وكذا وكذا. لهذا هو معول عليه من طرف الحكومة ومن طرف السيد رئيس الجمهورية بأنه قطاع التكوين والتعليم المهني يجد الحلول من خلال تنمية روح المقاولاتية لدى هؤلاء الشباب، وكذلك إنشاء مؤسسات مصغرة ومتوسطة لريادة الاقتصاد الوطني مستقبلا. جميل. ربما وردني سؤال الآن عند الزملاء يسألوا، يقول لك أنه لما نمشي يقول لك لماذا ولا علاش أنه الإنسان اللي قرأ مثلا في التكوين المهني محاسبة كونتابيليتي، نعم، يقول لك أنه لما تكون في مسابقة وطنية يحطوا أنه في تخصص محاسبة موجود، لكن الشروط أنه ما يحتاجوش اللي يدير فورماسيون مثلا في التكوين والتعليم المهنيين، وإنما مباشرة يشترطوا أنه ماستر في المحاسبة مثلا ولا ليسانس في المحاسبة، المهم يكون قارئ في الجامعة مش في التكوين. لماذا؟ لا، هنا هذا خطأ. أنا أعتبر هذا السؤال غير صحيح. لماذا؟ لأنه هنا ندخلوا في مجال الوظيفة العمومي. نعم، ندخلوا في مجال الوظيفة العمومي. أنه باش تكون فرضا مثلا أستاذ التكوين والتعليم المهني من الدرجة الأولى لازم يكون عندك ليسانس في المحاسبة والمالية. لا أنا أتحدث مش معليش باش نفهمك حتى تفهم السؤال. يعني نتحدث عن أشخاص مثلا شاب أراد أنه يدخل مثلا لقى في التكوين المهني مثلا عنده، نتحدث المستوى اللي مطلوب مثلا في التكوين المهني لما واحد يدرس كونتابيليتي. نعم، المستوى المطلوب هو السنة الثانية ثانوي فيما يخص تقني في المحاسبة أو جميل. شهادة الكفاءة المهنية في المحاسبة. نعم. وثالثة ثانوي فيما يخص تقني سامي في المحاسبة. جميل. يعني نعم. ثالثة ثانوي ما عندوش البكالوريا، المهم نعم. عنده نيفو تيرمينال كما نقولوا بالعامية. بالنسبة للتوظيف لما أي شركة ولا أي يكون منصب توظيف يطلبوا أنه شخص يكون حاصل على ليسانس في المحاسبة، والناس اللي ربما عندها تكوين مهني عندها شهادة من التكوين المهني ما يغزروش فيها بعين الاعتبار. أنا هذا هو السؤال اللي قصدي. أنا فهمك. نعم. هو حسب المنصب المطلوب. إذا كان مثلا نعطيك مثال نائب مقتصد مسير يجب أن يكون عنده تقني سامي في المحاسبة وصاحب شهادة الماستر أو ليسانس لا يستطيع الالتحاق بهذا المنصب. نعم. ولكن مقتصد مسير لازم يكون عنده ليسانس. يسمى حسب عروض التوظيف. أكيد أنه متكونو وخريجي قطاع التكوين والتعليم المهني نعم. يوظفون بسهولة لاكتسابهم العمل التطبيقي أكثر، لأنه قطاع التكوين والتعليم المهني يعمل على صحيح. العمل التطبيقي أكثر منه أكاديمي أو نظري. هنا يأتي حسب عروض التوظيف وليس هذا خطأ. يعني حتى ندخل في مجال الوظيفة العمومي ومجال التوظيف في المؤسسات العمومية لدى الدولة. السي أحمد راه جاوبكم على السؤال هذا. أكيد ننتقل ربما إلى نقاط أخرى بالنسبة للتكوين والتعليم المهني. نعود نرجع إلى ألعاب البحر الأبيض المتوسط. نعم. أكيد أنه قطاع التكوين المهني راح سخر كثير من الأساتذة، سخر كثير من الناس اللي سهرت على تكوين هؤلاء الشباب اللي طبعت ألعاب البحر الأبيض المتوسط بوهران. كيف يتم تكوين هؤلاء الشباب والأستاذ يتحمل مثلا مسؤولية جهد كبير وتعب كبير، حتى أنه أيضا على عاتقه مسؤولية أنه يربص هؤلاء الأشخاص، يكون هؤلاء الأشخاص حتى يكونوا صورة تعكس واقع التكوين المهني اللي يشهد انتعاش ويشهد نهضة حقيقية. نعم، نحن في قطاع التكوين والتعليم المهني لدينا إطارات التي هو في عملها. أنا نستطيع أن نقول لك بأن الأستاذ طيلة السنة هو يقدم مجهود لتكوين هؤلاء الشباب. ما تجيش غير في ألعاب البحر الأبيض المتوسط. صحيح. وكذلك المجهود المبذول أيضا أستطيع أن أقول لك في استقبال المتطوعين وتقديم تكوينات سريعة. هنا صح أكيد راح يبذل مجهود، ولكن راح يقدم كل ما يملك لتحسين صورة وجعل صورة مميزة لهؤلاء الشباب المتطوع لتشريف الجزائر إن شاء الله في هذه الدورة.
جميل جدا. نتمنى اكيد التوفيق والشكر لكل الاساتذه طبعا اكيد اللي اجتهدوا. احنا من باب انه ما نسوش الاستاذ ايضا، اكيد لا ننسوا كل عمال التكوين، قطاع التكوين اكيد اللي يجتهدوا ويثابروا. ربما انا حاب نفتح معك قوس او نقاط اخرى. كثير من بعض الشباب الان بالعاميه نقولوا المصاغر توانا يعني لما تقولوا مثلا نروح دير تكوين، لانه انا نحاول من هذا السؤال انه انت تحفزهم اكثر على انهم باش ونستقطبوهم اكثر الى هذا القطاع، كما قلت حتى نساهموا في تطوير الاقتصاد، انعاش الاقتصاد وامتصاص بعض الافات الموجوده في المجتمع. لما تروح لواحد صغير تقول له مثلا نروح دير تكوين، يقول لك انا نروح نضيع وقتي مثلا ونروح نمشي مباشره نخدم دراهم الى غير ذلك، وهو يجهل في حقيقه الامر انه رايح يروح للتكوين مجاني اكيد، ماهوش بالشكل لما يروح يدرس في قطاع خاص مثلا او في مدرسه خاصه يتحصل على التكوين، وفي نهايه الامر ربما يقدر يغير حياته نحو الافضل. رساله ربما ولا توجيهات ربما تمدها انت لهؤلاء الشباب. نعم. نحن في قطاع التكوين هؤلاء الشباب، يعني هؤلاء الشباب ليس بالكل، يعني هناك من عنده وعي اجتماعي ووعي صحيح في باش يشوف حياته. هناك فئة أخرى ترى عكس ذلك، محسوب يروح يخدم وكذا، ولكن نقول له مرحبا بك في التكوين المهني، يعطيك شهادة، الشهادة هذه راح تكون سلاح في حياتك، سلاح راح حرفة أو صنعة أو يعني مهنة تواجه بها في حياتك، لأنه هذه الشهادة ربما أنت غدوة من الغدوات تحوس تروح لأجهزة الدعم لونجام ولا لاماد باش تعطيك أموال باش تمول المشروع، تشترط عليك أن تكون لك شهادة في التكوين والتعليم المهني. يعني هنا إجبارية الشهادة بطريقة غير مباشرة. صحيح. هنا يعني تقدر تقول بلي لازم تكون عندك شهادة، أنت لما تلتحق بأي إدارة باش تدعمك لازم تقول لك أعطيني شهادة. على الأقل تكون مكون. نعم، لا يجب أن تكون مكونا، يجب أن تكون لك شهادة كي تعطى لك، تعطيك الدولة على اساسها دعم كما نقولوا المشروع نتاعك، خاصة وانه ماشيين في تشجيع المؤسسات الناشئة اكثر. نعم، مؤسسات ناشئة، خاصة انه الدولة تقدم دعم كبير جدا من خلال تخفيض الضريبة بالنسبة للشباب وتمويلهم وإعطاء مدة طويلة تصل من 5 سنوات إلى 10 سنوات للتسديد وكذا، لتسديد الأموال وكذا. الدولة الآن القانون المالية يعطيك للدولة الجزائرية يعطيك فرصة بارتياح لتمويل مشروعك والتقدم به إن شاء الله وتكون ناجح إن شاء الله. جميل جدا. ربما كسؤال أخير، أبرز التخصصات اللي أنت تشوفها أنه الشباب والشابات يميلوا ليه أكثر وأكثر في قطاع التكوين المهني والتمهين طبعا؟ الآن نشوفوا أنه حسب المستويات، صحيح أنه موجود مستويات، لما نشوفوا ناس تحب مثلا مباشرة تقرأ موارد بشرية، كاين اللي يقرأ المحاسبة، كاين اللي يقرأ كثير حسب التخصصات، لكن على الغالب العام يعني ما هي التخصصات اللي تشهد عندكم أنتم في قطاع التكوين المهني إقبال كبير مثلا؟ كل تخصصات تشهد إقبال كبير، كل شخص وميوله، وخاصة نقولوا في البناء، نقولوا في البناء أو في المحاسبة أو في الطوبوغرافيا أو في كل مثلا التركيب الصحي، الترصيص الصحي والغاز، التكييف والتبريد. ولكن هناك حلول جديدة من طرف قطاع التكوين والتعليم المهني، تخصصات جديدة. كان قطاع التكوين والتعليم المهني نظم الصالون الوطني للتكوين والتعليم المهني مؤخرا الممتد من 4 إلى 6 جوان بقصر الثقافة مفدي زكريا، وهدر على تخصصات جديدة منها جودة المورد البشري. يعني لازم يكون المورد البشري عنده جودة وعنده تكوين جيد جدا. مثلا الأمن الغذائي والفلاحة، خاصة الفلاحة، عندنا الأمن الغذائي والطاقات المتجددة. يعني ركزنا على الطاقات المتجددة ودرنا ندوات في هذا الصالون وكذا، ورانا معولين عليها إن شاء الله مستقبلا في القطاع، وهذا إن شاء الله يكون تطبيقا لبرنامج لمخطط الحكومة وبرنامج رئاسة الجمهورية إن شاء الله يكون القطاع إن شاء الله في. نشوف إنه ربما
هذه القطاعات أو هذه التخصصات الجديدة تستهوي مش فقط الشباب يعني اللي خلينا نقولوا ما عندوش مثلا مستوى الحق، لكن تستهوي ربما أيضا حتى الناس اللي حاليا ربما هي خدامة وفي منصبها ودارسة وإلى غير ذلك. نعم. لما تتحدث على قطاع الطاقات المتجددة، قطاع الأمن الغذائي، هذا الأمور المفروض أنه إنسان ما درساش. أنا دارس صحافة مثلا، نحب ندرس الطاقات المتجددة، فأكيد نجي ندير التكوين. أكيد قطاع التكوين والتعليم المهنيين يستقطب كل الفئات. عندنا ناس جامعيين يلتحقوا بقطاع التكوين المهني، عندنا عمال يلتحقوا بقطاع التكوين المهني لاكتساب تكوينات أخرى عن طريق الدروس المسائية أو عن طريق لواش بي لي زوبيراسيون اور بيجي، هي تسمى العملية خارج الميزانية مع المؤسسات والقطاعات. احنا مثلا جينا سونال غاز أو جينا مش عارف أنا مؤسسة عمومية استشفائية أو أي مؤسسة تلتحق بقطاع التكوين المهني لتكوين عمالها، لرسكلة عمالها وتكوينهم وإعطائهم، خاصة فيما يخص الطاقة المتجددة، خاصة في الاستقبال. اجون سامبل، تجيك لي زاجون تاع الباب وكذا، تجيك مثلا اي قطاع عمومي او قطاع خاص يقول لك انا حبيت نكونه في الاستقبال. صحيح. باش يعطي صورة حسنة للمؤسسة. جميل. قطاع التكوين والتعليم مهنيا راح يوفر كل متطلبات التكوين، إطعام وكذلك إيواء وأساتذة لتكوين هؤلاء العمال والجامعيين وكذا. يعني قطاع التكوين المهني يرحب بكل الناس ويستقطب كل فئات المجتمع. جميل جدا. أنا حفزتني أكثر. ربما مستقبلا الإنسان يدخل للتكوين إذا كان في تخصصات أكيد جميلة، مثل ما سبق وتحدثت أنت على الطاقات المتجددة، تحدثت عن الأمن الغذائي، شيء جميل أنه أيضا تلجأ بعض المؤسسات إلى تكوين عمالها في مؤسسات قطاع التكوين والتعليم المهنيين. شيء جميل أيضا أنه هذا القطاع نشوفوه يساهم في محافل ويساهم في مناسبات مهمة للجزائر كألعاب البحر الأبيض المتوسط في وهران. أكيد أنتم على قدم وساق، وأيضا القائمين على وزارة التكوين والتعليم المهنيين أيضا يسهرون على أنه تكون هذا الأمور في مكانها بالتحديد. أشكرك جزيل الشكر ربما على الحضور تاعك معنا. أكيد ربما عندك كلمة، عندك شكر، عندك توجيه، عندك نصيحة ربما تمدها للشباب والشابات للإقبال على التكوين ومراكز التكوين والتعليم المهنيين، وأيضا للناس اللي قدمت مجهوداتها في وهران. نعم. قطاع التكوين والتعليم مهنيا أوجه رسالة للشباب، أقول له مرحبا بك في قطاع التكوين والتعليم المهني لاكتساب مهنة أو حرفة تواجه بها الحياة المستقبلية، لأن شهادة التكوين والتعليم مهنيا هي عبارة عن سلاح. وكذلك أوجه الشكر لمديرية التكوين والتعليم المهنيين بولاية وهران التي كانت ولا زالت إلى غاية اللحظة تقوم بواجبها تجاه هذه التظاهرة. وأتمنى التوفيق لبلدنا الحبيب الجزائر في إنجاح هذه التظاهرة، والتوفيق وكل التوفيق لكل الرياضيين والرياضيات الجزائريين والجزائريات إن شاء الله في اكتساب ميداليات في هذه التظاهرة إن شاء الله. يحمرنا وجهنا إن شاء الله، وإن شاء الله قادرين عليها إن شاء الله بإذن الله. أنت ربما وش تتصور أو تتخيل اليوم ربما حفل افتتاح؟ راح يكون حفل رائع، راح يكون حفل رائع بإذن الله حسب مجهودات الدولة التي قامت بها. وإن شاء الله نتمنى كل يوم راح يكون النشيد الوطني قسما وميدالية للجزائر إن شاء الله. بحول الله فيك. رغم كيد العداء أكيد، ورغم محاولات التشويش من هنا ومن هناك على هذه التظاهرة. تحية الجزائر. على هذه التظاهرة أكيد تحية الجزائر. ونحن على مقربة بالاحتفال بالستينية عيد الشباب والاستقلال. ربما مثل هكذا مناسبات تحفزنا كشباب وتحفز أخواتنا على أنه هذا البلد إن شاء الله في نهضة حقيقية إن شاء الله. نعم يجب تنمية الروح الوطنية لدى هذا الشباب إن شاء الله. يكون
يحس بالمسؤولية تجاه الوطن في كل في مجاله. نحن لا نقول بأن حتى في إتقان عملك في منصبك راك قدمت واجب وطني إن شاء الله، وإن شاء الله يكون. أنا نعرف أنه ربما أنت أيضا عضو فعال في المجتمع المدني. الحمد لله الحمد لله، إن شاء الله رانا ناشطين في جمعيات، ناشطين في نقابات. جميل جدا. والحمد لله إن شاء الله نكونوا يعني مش قطاع التكوين فقط، يعني شيء جميل جدا أنه تلقى مثلا ناس في التكوين يجوا معاك يديروا يقوموا باعمال خيريه. اكيد اكيد. وربما ناس وكذلك قطاع التكوين والتعليم مهنيا يربط علاقات مع كل الجمعيات الفاعله في المجتمع المدني، وهذا جمعيات خيريه لتقديم الخير بالنسبه للمجتمع، وكذلك جمعيات لتوعيه هؤلاء الشباب للالتحاق بقطاع التكوين والتعليم مهنيا ان شاء الله. شكرا جزيلا لك سي احمد بن محمود. اكيد اطار بقطاع وزاره او بقطاع طبعا التكوين